رامي محسن أحد مؤسسين حزب الشعب الجمهوري تحت التأسيس، وكذا مدير المركز البرلماني الخاص بهذا الحزب. يهدف هذا الحزب بالأساس عندما فكرنا في إنشائه إلى أنه يكون بالمعنى الوسطي بالمعنى الواسع. أقصد بكلامي أنه هذا الحزب يكون هو رمانة الميزان بين السيطرة الإخوانية للغلبة الإخوانية من خلال سيطرتهم على السلطة التشريعية وكذا التنفيذية وأيضا الحكومة، وبين القوى الليبرالية. فهذا الحزب هو حزب وسطي بالأساس، حزب يهدف إلى انعاش الحياة السياسية من خلال أن يكون هناك قوة ثالثة تهدف إلى التوازن أو خلق توازن وعدم إقصاء أي قوة سياسية عن المشاركة في الحياة السياسية بشكل عام. هذا الحزب له وجهة نظر مختلفة، أتصور أن أعلنها بشكل عام في موقعه على مواقع التواصل الاجتماعي من خلال المواقع الإلكترونية وكذا الجرائد الخاصة بالقرارات الأخيرة الصادرة من رئيس الجمهورية الخاصة بتشكيل الحكومة، وكذا من خلال القرارات الخاصة بالمجلس العسكري. نستطيع أن نوجز ذلك في نقطتين. النقطة الأولانية بتقول إنه من الخطر في هذه المرحلة على مصر أن يجمع رئيس السلطة التنفيذية مصر رئيس الجمهورية بين السلطة التشريعية والتنفيذية وكذا الحكومة من خلال أن يكون رئيسها من كتلة الإخوان المسلمين. ماذا نقصد بذلك؟ ما الهدف من ذلك؟ هل انتهت كل الكوادر التي تستطيع أن تسير أمور مصر في انحصارها في الكتلة الإسلامية فقط، أم أن ذلك مخطط بالأساس للسيطرة على الحياة السياسية؟ هذه واحدة. أخرى إنه بعض الوعود، مش عايز أقول كلها عشان ما يكونش صادم، بعض الوعود التي وعد بها الرئيس في الانتخابات وبرنامجه الانتخابي إلى هذه اللحظة لم يحدث. ما حدث منه هو فقط هو تصفية الحسابات، تصفية الحسابات في المؤسسة العسكرية، تصفية الحسابات في الداخلية، تصفية الحسابات أو رد الجميل إلى حزب الحرية والعدالة الذي صعد به الرئيس مرسي إلى كرسي الرئاسة. لكن إذا كنا ندرس ونتدارس هذه القرارات نجد أنها في نهاية النهاية لا تصب في مصلحة مصر. هذه التغييرات لم يلمسها المواطن المصري، هذه التغييرات لم تؤدي إلى ما يطلبه المواطن المصري من أن تكون هناك استقرار في الحياة السياسية وأن يكون هناك رئيس منتخب. من الخطورة الجمع بين السلطات التشريعية الثلاث، من الخطورة أن يصدر قرارات ليس لها مردود على المواطن المصري. نحن الآن أمام مجموعة من القضايا ومجموعة من الطلبات الملحة للمواطن المصري لم يتحقق منها شيء، لم يتحقق منها شيء على أرض الواقع سوى قرارات سيادية ورئاسية تصب في مصلحة تصفية المؤسسة العسكرية وإبعادها بشكل كبير عن المشاركة في الحياة المصرية. هل تتوقع حدوث صدام بين التيار الليبرالي في مصر وتيار الإخوان المسلمين أو التيار الإسلامي في الفترة القادمة، وخاصة بعد إعلان يوم 24 أغسطس للنزول إلى جبهة ضد الإخوان؟ خلينا نقول لحضرتك إنه إذا ما كانش هذا الصدام موجود أو ظاهر فهو صدام في الباطن، صدام داخلي. أقصد بكلامي إنه القوى الليبرالية، وأنا لا أتحدث باسم القوى الليبرالية كلها، وإن كنت حزب ليبرالي وسطي نشأ من أجل معارضة سيطرة أي تيار ديني أو إسلامي أو غير ذلك على الحياة السياسية وإقصاء أي تيار عن المشاركة في الانتخابات والحياة السياسية بشكل عام. لكن إذا ما كانش ده موجود أو ظاهر، أقصد بكلامي إنه بالفعل هناك صدام موجود وترتيبات موجودة ل 24 أغسطس. 24 أغسطس هي الحلقة الفاصلة، هي النقطة الفاصلة التي ستبين هل المؤسسة العسكرية المؤسسة الرئاسية بوجود الإخوان المسلمين كتلة واحدة، ولا نستطيع أن نقول إنه المؤسسة الأحزاب الليبرالية تتضامن مع أنا آسف ممكن أعيد الحتة دي؟ اتفضل تاني. أنا كنت عايز أقول معنى وتاه مني لأني ماشي. 1 2 3. أزعم أن هناك صدام، إذا ما كانش هذا الصدام موجود على أرض الواقع وظاهر أمام الرأي العام، لكن هو صدام باطني موجود بين القوى الليبرالية وكذا الإخوان أو القوى الإسلامية. هل قرر الحزب المشاركة في 24 أغسطس القادم؟ لم يقرر ذلك بعد، لأنه رقم 1 هو حزب تحت التأسيس، رقم 2 هو بالفعل يحترم القانون وقانون الأحزاب، وبالتالي لا يستطيع أن يشارك بشكل رسمي لأنه لسه تحت التأسيس.
التأسيس، لكن أعلن وجهة نظره صراحة على موقعه وعلى الجرائد وعلى الصحف أن هذا الحزب، حزب الشعب الجمهوري تحت التأسيس، يرفض بشكل تام: واحد، أسلمت أو أخونت الحياة السياسية في مصر. 2، التصفية داخل المؤسسات العسكرية. 3، القرارات غير المحسوبة والتي لا تصب في صالح المواطن المصري. 4، وده الأهم، أنه أعلن أن كل قرارات رئيس الجمهورية تشوبها في الوقت الحالي الكثير من التعقيد والكثير من عدم الانضباط الذي لا يفهم منه شيء. ماذا تفهم؟ ما هي الخطة الواضحة؟ ماذا سنصل في نهاية النهاية؟ لن نستطيع أن نصل لشيء بعد أكثر من الفترة احنا المفروض عندنا 120 و 100 يوم المفروض ابتدينا فيها، فلغاية اللحظة دي لم يلمس المواطن المصري شيء. بعض الفقهاء القانونيين والدستوريين رددوا أن ما حدث من إلغاء للإعلان الدستوري المكمل من قبل الرئيس الجمهورية غير دستوري. تعليقكم على هذا الأمر؟ أتصور أن أثق في رأي فقهاء الدستوريين، خاصة أن هؤلاء الفقهاء بين قوسين الذين لم ينضموا أساسا إلى الجمعية التأسيسية، وإحنا كنا في أحوج الحال إليهم لكنهم غير ممثلين، لكن على واقع الحال هذا هو واقع الحال. أطف آرائهم. فعلا لا يملك رئيس الجمهورية إلغاء الإعلان الدستوري، لأن الإعلان الدستوري الموجود صدر في ظروف لم يكن هناك رئيسا، صدر في ظروف استثنائية، فبالتالي إذا وجدنا أن يكون هناك رئيسا فيجب أخذ رأي أو استفتاء المواطن المصري في الشارع. هذه واحدة. 2، لا نستطيع رئيس الجمهورية أن يعدل أو يلغي أو يجمع السلطات في يده بمفرده بموجب قرار وفقط. إذا نستطيع القول بأن قرارات مرسي في الفترة الأخيرة الخاصة بإلغاء الإعلان الدستوري المكمل غير دستورية؟ منعدمة وليست غير دستورية فقط. منعدمة الدستورية ومنعدمة دستوريا على أرض الواقع، لكن من يستطيع يقول ذلك؟ من يقف أمام مؤسسة الرئاسة وكذا أمام الإخوان المسلمين. وفيما يخص تغييرات قيادات الجيش، هذا ما ذكرت في بداية الحديث، ألا وهو أنه تصفية قرارات دستورية يحق له ذلك بصفة رئيس الجمهورية إذا كان هذا الحق موجود، لكن لا يقابله أي منفعة أو ما هو الهدف منه، أو لماذا تصدر في هذه الأوقات تحديدا، تصدر قبلها بساعات قليلة، تصدر في أوقات ليست هي الهدف منها إظهار حسن النية، وإن كان الهدف منها فعلا تصفية حسابات وإنهاء أو إكمال ما أملاه عليه حزب الحرية والعدالة من ذلك، خاصة أنه هذا الرئيس نبع من هذا الحزب. بصفتكم متخصص في الشؤون البرلمانية، كيف ترون البرلمان القادم؟ البرلمان القادم هو عبارة عن انتخابات لم تشهدها مصر منذ أكثر من 45 سنة لأسباب عدة. السبب الأولاني فيها أنه 1، سيطرة كاملة من جانب الإخوان المسلمين على الحياة السياسية. 2، أو تيار الإسلام. 2، الأحزاب الجديدة التي ظهرت وعددها حتى الآن 69 حزب لم يكن له وجود في الانتخابات السابقة، فتصور أن هي تعيد ترتيب أوراقها مرة أخرى وتظهر إلى النور من خلال الانتخابات. 3، لا يوجد أمامنا قانون الانتخاب واضح، فبالتالي عندما يظهر قانون الانتخاب نستطيع أن نقول أن رصيد الإخوان الحقيقي سوف يظهر، ورصيد الأحزاب الليبرالية سوف يظهر، من خلال أن القانون القادم بكل المقاييس لن يكون هناك سيطرة من القوائم أو سيطرة من النظام الفردي، لكن سيكون أتصور ذلك الجمع بين النظامين مع اشتراطات دستورية وقانونية تمنع سيطرة الإخوان المسلمين. وأكرر وأعيد تاني أن القانون الجديد لن يكون هناك به إحدى الثغرات التي يستطيع من خلالها أن يسيطر الإخوان المسلمين على الحياة السياسية كما كان من قبل، ينزل على قائمة حزب الحرية والعدالة وفي نفس الوقت ينزل مستقل على الفردي. أتصور القانون الجديد لن يكون فيه ذلك. قرارات المحكمة الدستورية والحكم الإداري يعول الكثير عليها في شهر القادم، كيف ترون الصورة؟ أتصور أن قرارات المحكمة الدستورية وهم في منتهى الذكاء قضاة الدستوريين قال لك احنا هنؤجلها لشهر 9، وان كانت هي جاهزه للحكم فعلا بالفعل، لان مش محتاجه قولان، بدليل عندنا جاهز للحكم مجلس الشورى ولغايه اللحظه دي ما خدش فيه اي قرار، جاهز للحكم مباشره انه الجمعيه التاسيسيه اما ان تستكمل او اما ان تحصن الى نهايه اعداد الدستور او ان ننتهي ونرجع لنقطه الصفر، لكن لم تصدر المحكمه الدستوريه اي قرارات، فبالتالي هي وقفت موقف المتفرج لم تحسمها بشكل نهائي، وان كانت تستطيع ان تحكم ذلك. لذا اقول ان احكام المحكمه الدستوريه في الفتره القادمه لن يكون لها اثر كبير،
لان عندما تصدر في شهر 9 هنكون واحد خلصنا تقريبا الدستور وداخلين على الاستفتاء، فمن الصعب جدا ان احنا نرجع لنقطه الصفر تاني وان احنا نعمل دستور من اول وجديد، والا كانت اصدرت المحكمه ده، ونحن نعلم جميعا انه من السهل على المحكمه تصدر حكم في يوم، لماذا تم تاجيلها الى شهر 9؟ هذا برضه شيء غير واضح. 2 وده الاهم، المحكمه الدستوريه اتمت دورها على اكمل وجه، وكانت بشجاعه من خلال اخر مواقفها الشجاعه انها الغت قرار مرسي والغت انتخابات مجلس الشعب الاخيره والغت اي قرارات خاصه بعوده. هل تستطيع المحكمه الدستوريه ان تكرر ذلك في المره القادمه؟ لن تستطيع ان تكمل ذلك في المرحله القادمه، لان تحركات المؤسسه الرئاسيه او التنفيذيه اسرع بكثير من المحكمه الدستوريه بانها اجلت كل الاحكام شهر 9، فبالتالي الى هذه النقطه اتصور هينتهي العمل من الدستور وهينزل استفتاء قبل شهر او قبل الاحكام بتاعت الدستوريه، وهذا ما يخطط له واضح للبيان وللعيان من خلال تصريحات الدكتور وحيد عبد المجيد انه سوف ينتهون من كل ذلك قبل حكم المحكمه الدستوريه حتى يكون هناك امر واقع للبلاد. كلمه اخيره للرئيس مرسي الان في ظل الوضع الراهن، ماذا تقول له؟ اقول له اذا وعدت فنفذ. يجب عليك ان تخلع نفسك من عباءه الاخوان المسلمين، وان كان هذا صعب في المرحله الحاليه، لكن اتصور طيله ال4 سنوات تستطيع ان تعمل ذلك. 2 نراعي مصالح المواطنين في اولى الاولويات ولا نراعي الشكليات. ناخذ بالقرارات التي تعود على المواطن المصري ولا ناخذ بالقرارات الثوريه التي تخاطب العواطف. لا يكفي مجرد افطار، لا يكفي مجرد الزيارات، لا يكفي مجرد الصلاه بين المواطنين، لكن يكفينا قرارات حاسمه، يكفينا قرارات يكون بها الامن والامان، يكفينا قرارات تحل من الازمات اليوميه التي يعاني منها المواطن المصري منذ 30 سنه ثم الثوره ثم الى الان. اتصور يجب ان يكون هناك خطه واضحه، اشراك كل التيارات السياسيه، ان يعاد تشكيل الحكومه الموجوده بشكلها الحالي، لانها ليست بالحكومه القادره من وجهه نظرنا على تسيير الاعمال في المرحله القادمه، وخاب املنا بها، فلذا نرجو اعاده النظر، وليس من العيب ان نعيد النظر في كل ذلك مره واثنين وثلاثه من اجل صالح مصر.